الخير عليكم ومرحبا بكم في votre chaîne كوكوزا cuisine. اليوم جبت لكم des astuces كيفاش نستعمل كامل القارص وما نرمي منه والو، من المبشور حتى للب، ونحتفظ به في ال congélateur. كما تعرفوا قبل رمضان راهي الحالة غلات والقارص راه بزاف غالي، ودوكا يزيد يدخل رمضان حيزيد يغلى encore plus. donc اللي profita شراه على البكري. راح نعطي لكم astuce باش نستعمل كامل القرص وما نرمي منه والو. la première étape bien sûr le zeste. نغسل مليح القارص تاعي، نيتواييه، نحكو مليح ب la lavette باش نحيلو كامل هذاك الغبار وداك الوسخ اللي يجي من الفوق، ونروح ندير le zeste de citron، نكرط كامل المبشور تاع الليمون باش نستعملو plus tard. bien sûr ما تنسوش راه جاي العيد وراهم جايين les gâteaux اللي يحبوا بزاف المبشور تاع الليمون، surtout les gâteaux traditionnels تاوعنا. حنعطيكم la première astuce اللي هي كيفاش نحتفظ بالمبشور. المبشور انا وحده كنت نديرو directement داخل ال congélateur، نديرو في كاش باطا ولا في sachet ونديرو في ال congélateur. mais كي كان يضربوا الهواء تاع ال congélateur كان يروح لي منه الريحة وحي يروح لي منه même le goût، كي ندير ما يخرجليش مليح. donc هنا la première astuce c'est que ندير له 1 à 2 cuillères à café تاع السكر. ندير له السكر، السكر حيكون un conservateur، حيغاردي لي la couleur تاعو وراح يغاردي même الطعم. donc كي حنجبدو ونديرو في les gâteaux حيبقى لي exactement le même goût وحيكون fort، ماشي كيما ديروه directement. والله صدقوني غير دائما انا نجبدو non seulement نصيبو بياض لي كامل، نصيبو بيض ما نصيبوش صفر ولا خضر، وراح نصيبو ناقص ف le goût. donc هنايا tout simplement درت له 2 cuillères à café، ماشي 2 cuillères، 1 cuillère et demie تاع السكر، ودرتو داخل sachet de congélation ونغلق عليه très bien. voilà، ونديرو في ال congélateur normal، ولا اذا حبيتو ديروه dans une boîte اللي تتغلق مليح وما يدخلهاش الهواء c'est encore mieux. voilà، نغلق عليه bien ونديرو في ال congélateur. نروحو لل jus، bien sûr نحيه نعصرو مليح، وهاد اللب اللي راني مخلياتو والله ما حيترمى، حنديرو به une très très bonne confiture بلب الليمون تجي بزاف هايلة. هاد la vidéo حنبوستيها لكم plus tard. هنا حنوري لكم l'astuce كيفاش نحتفظ به. شوفوا هذوما ice cube bags يتباعوا عند les supérettes ولا. شوفوا ال sachet كيفاش يجي، شراهم خويا وحبيت نبارطاجي معكم هاد l'astuce. شوفوا كيفاش يتعمروا باللمبوط هاد les sachets، وشوفوا شكلوا لنا كويرات. كي نروح نجبدو je peux décongeler بالحبه برك. كل حبه حنا في رمضان نحوهم، وكل حبه نديروها في الطبسي تاع الشوربة، كي ديري عليها شوربة سخونة تديكونجلا. vraiment c'est une très bonne astuce. وتانيت باش نقدروا نحتفظوا ب les fruits اللي يكونوا hors saison. par exemple ندير la fraise ونرحيها نلقاها plus tard، تاع تشينا نلقاها في الصيف تاني تندير بها les jus. c'est vraiment une très bonne astuce وتجبدو غير واش تحتاجو. شوفوا عمرت plusieurs sachets وخليتهم في ال congélateur، نقدر نجبدهم ندير بهم des jus، ندير بهم شربات ولا حتى في الشوربة. واللب bien sûr كيما بروميت لكم، استناوني في une autre vidéo نوري لكم معجون لب القارص نطيبوه ونخلوه للعيد نشبحو به المايده، وبهذه الكيفية نكونوا مرمينا والو من القارص تاعنا. اذا عجبكم هاد les astuces bien sûr خلوا les j'aime، des commentaires، وبارطاجيو مع كاع les amis تاوعكم. ما بقى لي غير نقول لكم صحة رمضانكم، تصوموا بالصحة والهنا، ونتلاقاو في des vidéos ان شاء الله في هاد الايامات تاع رمضان. تبقاو على خير.